هذه رسالة للأسد. هذه رسالة للأسد. شباب كتيبة الأخوة في الله يمرحون وسوف يحتفلون في قلب الشام، في قلب القرداحة، في جبال القرداحة، في سلوج القرداحة بإذن الله يوم سقوطها. إن شاء الله. بإذن الله تعالى منصورين. إن شاء الله. منصورين منصورين إن شاء الله. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. خلاص لا تفوزوا. هاي صور جنب اللابتوب.